اللهم إن لك علي أثيرة فيما بيني وبينك، وحقوقا كثيرة فيما بيني وبين خلقك. اللهم ما كان لك منها فاغفره لي، وما كان لخلقك فتحمله عني، واغنيني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك، يا واسع المغفرة. اللهم إن بيتك عظيم ووجهك كريم، وأنت يا الله حليم كريم عظيم تحب العفو فاعف عني.